كاين اللي تكون crémée فحال هكا. دانون مسوس واحد. ناخذ هاد الحك ديال دانون نعبرو به الدقيق. عندنا جوج ديال الحكاك ديال الدقيق force، خماره. هنا عندي حك ونص ديال سنيده. هنا عندي حك، عندي deux tiers هنايا، يعني ثلثين ديال هاد ال pot. عندي قبيصه ديال الملح، ثلاثة ديال البيضات. هنا عندي 200 غرام ديال الشكلاط اسود اللي ذوبته فوق ال bain-marie. غنبداو دابا ان شاء الله. ناخذ الدقيق هنا، نديرو ليه الخميره، نخلطو مزيان الدقيق مع الخميره، نزيدو عليه سنيده، نزيدو الزيت، ونزيدو دانون شوية، فهاد الاثناء نكونو درنا الفران يسخن. نزيدو البيض، ونزيدو قبيصه ديال الملح. صافي، ونخلطوا العناصر ديالنا مزيان. نديرو شوية. بعد ما خلطنا الخليط ديالنا مزيان، ناخذ هاد الشكلاط من بعد ما يكون برد، ما يعني ما بقاش سخون. كيف ما لاحظتوا انا déjà كنت سخنتو، عاد قاديت المقادير ديالي وجدت الخليط، donc غيكون دابا راه براد. صافي، هاد الشكلاط للاشارة فقط ذوبتو بوحدو بلا زبدة بلا والو، درتو غير في ال bain-marie غير بوحدو. دابا هنا فحال هكا، يعني فاش كنديرو ماركة مزيانه ما كيتجمعش لينا الشكلاط. كما شفتوا من قبيلة ما تجمع ما والو. دابا نخلط هاد الشكلاط مع الخليط مزيان. ها هو الخليط ديالنا من بعد ما خلطنا مزيان. ناخذ انايا شي اناء ولا moule بحال هكا كيدخل الفران، déjà دهنتو بالزبده مزيان. دابا غنخوي فوق منه الخليط ديالنا. ها هو الخليط ديالي، غندخلو دابا للفران اللي كون déjà سخناه من قبل. ها هي الكيكه ديالنا من بعد ما وجدات، فهي كتجي رائعة ومعلكه. انايا هنا قلبتها وزينتها بشوية ديال السكر الثقيل. كنتمنى تجربوها، فهي كتجي رائعة ولذيذه، مختلفة على les cakes اللي فيهم الكاكاو، فهذه فيها الشوكولا دايب. كنتمنى تجربوها، ولا بغيتو يوصلكم كاع les vidéos جداد تابوناو معنا في la chaîne، وبصحه وراحة.